حياة ياسر عبد الباسط عبد الصمد. ياسر عبد الباسط عبد الصمد من أحسن من قرأ القرآن في العصر الحديث. نشأ ياسر وهو يرى والده اللي هو الشيخ عبد الباسط عبد الصمد صاحب الحنجرة الذهبية، ليس كالأب فقط بل القدوة كالمدرسة برضك، المدرسة الأخلاقية متحركة. كان البيت في حي العجوزة يتحول في أوقات كثيرة إلى محراب، حيث كان كبار القراء والعلماء يترددون على والده. كان ياسر يراقب من بعيد كيف يتأدب الجميع في حضرة القرآن. منذ صغره تشرب ياسر آداب حمل القرآن. تعلم أن القرآن ليس مجرد صوت جميل، بل هو حامل رسالة سماوية يتطلب منه الخشوع والوقار والالتزام بالتجويد الدقيق. كان يشاهد والده وهو يجلس بالساعات يرجع القرآن ولا يميل ولا يكل. بالرغم من شهرته العالمية التي بلغت الآفاق، كان الشيخ عبد الباسط عبد الصمد يغرس في ابنه أن الإخلاص هو السر الحقيقي وراء قبول الصوت في قلوب الناس، وأن الرياء هو أسرع طريقة لضياع الموهبة. في سنوات صباه كان ياسر يمتلك صوتا فيه باحة تشبه صوت والده بشكل مذهل. كان كل من يسمعه يتنبأ له بمستقبل كبير في عالم التلاوة، لكن ياسر بوقاره المعهود كان يخشى هذا المسؤولية. كان يعرف أن الجمهور لن يقبل منه إلا الإتقان التام، فبدأ يهتم بالتعليم قواعد التجويد من مخارج الحروف وصفاتها. جلس تحت يد مشايخ كبار ليتعلم علم القراءات. لم يكن يريد أن يتعلم على اسم والده فقط، بل أراد أن يكون قارئا فاهما لكل حرف يخرج من حنجرته. التحق ياسر بكلية التجارة في ظنه أنه قد يسلك طريقا وظيفيا عاديا، لكن نور القرآن كان يلاحقه في كل مكان. زملائه كانوا في الجامعة كانوا يتلفتون حواليه ليسمعوا منه ما يتيسر من آيات الذكر الحكيم. كان يشعر بالمسؤولية الكبيرة حين يرى تأثير كلام الله في نفوسهم. في تلك المرحلة بدأت تتبلور شخصيته كقارئ، فكان يجمع بين قوة الأداء الصعيدي التي ورثه عن أجداده في أرمنت بمحافظة الأقصر، بين عذوبة الصوت التي ميزت مدرسة والده في القرآن. في عام 1988 انتقل الشيخ عبد الباسط عبد الصمد إلى جوار ربه. كانت هذه اللحظة هي الاختبار الحقيقي في حياة ياسر واخواته. شعر ياسر ان الامانة اصبحت ثقيلة جدا، فالعلم كله كان بيحب صوت والده. كان هنالك تخوف ان تقطع هذه السلالة المباركة من التلاوة. هنا قرر ياسر ان يكرس حياته لخدمة كتاب الله. الحفاظ على أراس والده ليس فقط من خلال التلاوة، بل من خلال الحفاظ على التسجيلات النادرة والحرص على أن يظل اسم عبد الباسط عبد الصمد مرتبط بالالتزام والتقوى. كان ياسر يدرك أن والده لم يكن مجرد قارئ، بل كان سفيرا للإسلام. رحل إلى بلاد غريبة وأسلم على يديه الآلاف بفضل جمال صوته بالقرآن. هذا الحقيقة جعلت ياسر يضع نصب عينيه هدفا واحدا، أن يكمل هذه المسيرة الدعوية، بل كان يظهر في المحافل الرسمية. بدأ الناس يكتشفون أن يحمل في حنجرته صدى الأسد. كان يقرأ في صلاة الجمعة في المناسبات الدينية. كان
الجميع يجمع على أن صوته يعيد إليهم ذكريات زمن الخشوع والسكينة. مع مرور الوقت نضجت تجربة الشيخ ياسر عبد الباسط عبد الصمد، أصبح لديه أسلوب خاص الذي يحترمه لكنه يضيف إليه من روح الجيل الحالي. يتميز ياسر بالهدوء والوقار فوق دكة القراءة. كان يتباعد تماما عن التكالف والاستعراض بالصوت. كان يركز على كل جهد في إيصال المعاني الإلهية ليستمع. أصبح صوته يمثل هدوء في وسط صخب الحياة الحديث. لذلك أحبه الشباب وكبر السن على حدود. سواء سافر الشيخ ياسر إلى دول العالم المختلفة تماما كما كان يفعل والده. ذهب إلى الهند وباكستان وجنوب أفريقيا ودول أوروبا وأمريكا، وفي كل مكان يذهب إليه كان يجد استقبالا حافلا يليق بأهله القارئ. كان الناس هنالك يطلبون منه أن يقرأ عليهم بنفس الطريقة التي كانت يقرأ بها والده. كان يفعل ذلك حبا في الوفاء. هنالك أيضا كان يبهرهم بقدرته على القراءة بروايات مختلفة، بإحساسه العالي بالآيات التي تتحدث عن الجنة والنار وعن عظمة الخلق في الكون. ومن أهم الإنجازات التي قام بها الشيخ ياسر وهو دوره الكبير في جمع وتوثيق تراث والده. فقط إدراك بذكاء أن التكنولوجيا الحديثة يمكن أن تخدم كتاب الله، فقام بالإشراف على ترميم تسجيلات والده القديمة وتنقيلتها من التشويق لكي تصل الأجيال القديمة بأفضل جودة ممكنة. كما كان يحرص على نشر هذه التلاوات عبر وسائل التواصل الاجتماعي ليربط قلوب الشاب بكبار القراء ويحميها من الأصوات المفرطة التي قد تسيء لعظمة القرآن الكريم. وفي كل لقاء تلفزيوني وإذاعي كان الشيخ ياسر يظهر بزيه الأزهري المكتمل متمسكا بالهوية المصرية الأصيلة. كانت يتحدث بتواضع شديد عن نفسه دائما، ما يناسب الأفضل لوالده والمشايخ الذين تعلم على أيديهم. لم يكن يرى نفسه نجما، بل كان يرى نفسه خادما للقرآن. هذا التواضع هو ما جعله قبولا كبيرا في قلوب الناس. فالمؤذن الذي أحبه الله وضع له القبول في الأرض، وهذا ما حدث مع الشيخ ياسر. وأصبح الشيخ ياسر اليوم علامة من علامات التلاوة المصرية في مصر، وهو لا يقلد والده تقليدا أعمى، بل يستلمه منه الروح والخشوع. حيث تسمعه يقرأ في مسجد الإمام الحسين تشعر كأنه يقلد والده بالضبط. لقد استطاع الشيخ ياسر أن يثبت أن البيت الأبيض الذي يقرأ فيه القرآن يظل مباركا مستمرا بفضل الله. وهذا ليس مجرد ابن القارئ العظيم، بل هو قارئ أثبت جدارته بالدراسة والاجتهاد والتقوى. سيبقى اسم ياسر عبد الباسط عبد الصمد محفورا في ذاكرة المحبين كواحد من أفضل الذين حافظوا على أمانة الصوت، كواحد من أحرص على الذين صنعوا مدرسة التلاوة المصرية من الضياع إلى التشويق. وهو قصة كفاح في صمت، قصة نجاح تحت مظلة القرآن، وقصة وفاء الابن بار لم ينسى يوما وصية والده بأن يكون القرآن
رفيقا في الدنيا وفي الآخرة. وفي الختام يظل الشيخ ياسر نموذج يحتذى به لكل شاب يريد أن يسلك طريق القرآن، فهو يجمع ما بين العلم والدين وجمال الصوت والتواضع الإنساني. التمسك بجذوره إنه رحلة صدى النور الذي انطلق من قرية أرمنت ليضيء العلم كله، وظل مستمرا عبر الأجيال بفضل الله ثم بفضل إخلاص هذا النبرات الطيبة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.